احمد عبد القادر، شغال محامي حر. طول حياتي هي الغساله هي نفس الدرايه، بس دي كانت لسه الفكره الجديده اللي احنا اتجهنا لها يعني. مفيده جدا وعمليه جدا وسريعه، النظافه بتاعتها كويسه جدا واقتصاديه في الكهرباء كمان. ملابس تاخديها منها بتلبسيها على طول، يعني مش محتاجه حاجه تانية، مش محتاجه لسه تسيبيها تجف والكلام ده. لا، هي المساحه مش فارقه كتير لان الطول هو واخده ان هي نفس مكان الغساله العاديه، فرق في الطول بس عادي، فكده كده مش فارقه معايا كتير.